واحد مثال اخر اللي فيه قال لما قال انا هو القيامة والحياه. يعني شكون هذا اللي غادي يقول انا هو القيامة والحياه؟ الناس كتخاف من الموت. صحيح. كل مني كنبداو نفطنوا ونوعاو كنعرفوا الموت علينا حق. صحيح. يعني كل واحد منا غادي يوصل واحد الوقت وغادي ينتهي الاجل ديالو وغيموت. صحيح. وهذه الفكرة كتبعث الخوف بزاف الناس. علاش؟ لانه ومن بعد اش غيكون مني من بعد؟ فين غنمشي من بعد؟ العذاب، جهنم، جوج اش كاين. المهم بعدا الجزء يعني اللي مزيان في هذه في هذا الجزء هو انه بزاف الناس موجدين ضلوعهم للعصا. عارف راسو راه مقفرها، عارف راسو راه ما مقاد، وعارف راسو حتى الا دار مجهود راه المشكلة حتى ولا كيدير مجهود كيبقى ديما عنده الشك.